فيديو جديد. اليوم غادي نلعبوا لعبه ماينكرافت ومن سلسلة ال hardcore اللي كان فيها الدعم في الحلقة الاولى. الدراري، دعم اسطوري وناضي بزاف الدراري. داكشي علاش الدراري اليوم ان شاء الله غادي نلعبوا في الحلقة الثانية من سلسلة ال hardcore، واليوم ان شاء الله الدراري غتكون عندنا رحله ال caving الدراري. المهم خليكم مع الفيديو. Bridges were falling down in the midst of المهم الدراري، كما شفتوا في ال post اللي لحت لكم البارح بعد ما سالينا من الحلقه، مني ساليت من الحلقة وساليت الدراري، لقيت هذا الخروف هذا وزوجته، عطاوني خروف واحد اخر، شي حاجة اللي زوينه. وخلف الكواليس الدراري صيبتها المزرعة ديال قصب السكر وصافي. وهنايا ان شاء الله باغي ندير شي villager باش يبقاو يتكاثروا ليا هنا الدراري، باش نصايبوا ال iron farm في المستقبل الدراري. المهم الدراري، اليوم غنديروا رحله كهفيه، داكشي علاش غنحتاجو اننا نقادو الاغراض ديالنا من ناحية الاكل والادوات وداكشي الدراري، باش يكونوا عندنا ادوات قويه. المهم الدراري، حيدت شوية الاشجار من واحد البلاصة من هنايا من ديك الجهه، راه غنوريكم. عاد باش الدراري غادي نصايبوا ادوات ونقادوا ال inventory باش نمشيو لل cave. المهم الدراري، بعد ما قادينا الاغراض ديالنا الدراري، دابا غادي نمشيو وغادي نحاول نقلب لي على واحد ال cave اولا نهبط في اي بلاصة عشوائيه. المهم انا غنقلب على شي بلاصة عشوائية باش ننزل فيها. هذه البلاصة العشوائية اللي غنزل فيها، في اي بلاصة هنايا نقدروا ننزلوا. المهم حنا ننزلوا من هنا. okay، كسر كسر، هبط هبط هبط. okay، شنو كاين هنا؟ او gold، ولكن خاصني iron نطبخو. او spawner، spawner zombie، spawner، nice. ما عنديش شموع. okay، ضرب ضرب، هرسو هرسو. okay، هرسو الدراري. okay، saddle، nice saddle، let's go. اخذنا saddle. creeper، creeper، اجي تفجر creeper، تفجر. ناري تلاقى، كنت غنموت مني درس. okay، كاين والو هنا، كاين غير iron. غنجمع iron ولكن غنسد ورايا باش ما يغدرش بيا شي واحد. الدراري، خاصكم ديما تكون تاخذوا احتياطات ديالكم. ناخذ ال iron الدراري ونجمع ونطبخو. المهم الدراري، غنختصر لكم هادشي اللي جاي في هاد اللحظات اللي في الفيديو. صايبت pickaxe وجمعت ليا اغراض كثيرة الدراري، كال lapis وال iron وال redstone الدراري. من بعد الدراري لقيت mine shaft، هادو هما الاغراض اللي فيه، ولقيت spawner. وفي هاد اللحظة الدراري بالضبط في هاد البلاصة كنت غادي نموت الدراري، بقيت على نصف قلب لولا ما استعملت الذكاء الدراري. ها نتوما شوفوا اللقطة. بعد ما استوعبت الدراري انني باقي ما متش، حطيت الفرن وحطيت ال iron والفحم الدراري باش نصايب ليا دروع من ال iron باش ما نموتش. ولقيت هاد ال spawner الدراري وكانوا فيه اغراض اسطورية الدراري اللي شفتوهم في الاخر ديال الفيديو، ها نتوما شفتوهم دابا الدراري باش ما تقولوش ليا راه كذبت عليكم. المهم الدراري، رجعت للدار بعد ما كنت غادي نموت جوج مرات في ال caving الدراري، داكشي علاش رجعت للدار واكتفيت بهاد الموارد اللي عندي الدراري، موارد اسطورية جدا. المهم الدراري، غنطلع للدار دابا وغادي نوريكم كاع الموارد ديالنا اللي جبناهم اليوم الدراري من الرحلة الكهفيه ديالنا. المهم اولا غنحط هذا بحال هكا، horse armor ديال ال diamond و 29 حبه، كان عندي تقريبا بحال stack، ولكن الدراري صيبت الدروع حيتاش كنت غادي نموت. شوفوا غير ال shield شحال كان العصا الدراري، شوفوا ال shield قريبه تهرس الدراري. المهم وجوج ديال ال saddle وخمسة الحبات ديال ال gold و name tag و stack ونص تقريبا ديال ال lapis، 22 حبه ديال ال redstone، حبه ديال enchanting golden apple، لا golden apple واقيلا هذيك enchanting ديال المطوره. المهم الدراري، 3 الحبات من هاد ال gold صافي، جبت معايا غير هادو. مازال غادي نهبط الدراري خلف الكواليس ونجيب ال rail، حيتاش غادي نحتاجو نجيب الحاويه لديك البلاصة اللي قلت لكم الدراري. المهم صافي، هادشي هو اللي كان، الادوات اللي جبناهم الدراري. المهم صافي، هادشي هو اللي كان في هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا لينا معكم واحد ال like وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم الفيديو الجاي.